السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قبل اي حاجة متنساش تعمل اللايك والشير والاشتراك الجميل وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. دلوقتي احنا هنرسم هنشخبط مع بعض، يعني اي حد نفسه في اي حاجة يطلعها في الرسمة. احنا بس هنبتدي في البداية ان احنا نحدد الملامح بتاعت الذئب. هنرسم العينين، المراخير، الحاجات اللي هي ايه تبين لك الشكل، وبعد كده هتشخبط بشكل عشوائي خالص زي ما انتوا شايفين كده. بشكل عشوائي. خطوط عريضة، خطوط بالطول، خطوط بالعرض، ان هي ايه تدي شكل كده، شكل الشخبطة. هو الرسم سهلة جدا وبسيطة جدا جدا، فممكن اي حد يعملها، وفي الاخر هتطلع لك نتيجة. انت بتطلع طاقتك، شخبط. كملوا الفيديو للاخر وما تروحوش في اي حتة، وهجيلكوا في اخر الفيديو. يا رب يكون الفيديو عجبكم، يا رب تكونوا استفدتوا منه. متنسوش بقى تعملوا لنا اشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، واللايك يا جدعان عشان الفيديو يوصل لاكتر عدد من الناس. واعملوا لنا لايك على بيج الفيسبوك وفولو على الانستجرام، موجودين في صندوق الوصف. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.